عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حماد الدين، جايكم فيديو جديد، وهذه المرة عن Blox Fruits. اليوم راح اشوفكم اسمي ب Roblox. هذا skin ي وهذا اسمي، تشوفون هذا اسمي. okay، عندي اسمين، واحد مغير والثاني هو الاساسي حاليا. okay، اللي يريد يضيف يضيفني، مهما كان العدد راح اقبل واضيفه. العموم راح اتقيد مع هذا رغم تقيدت معه قبل. نجرب نشوف حظنا، يمكن ينطيني فاكهة، شغلة، شي snow هيك شي. okay، انطيته rocket معاه فاكهة ارواح. العموم لا تنسوا، لازم تعلون الصوت time، فاهم؟ ما انطينا ولا شي. طلعت، راح نفتح فاكهة بحظكم، راح نجرب نفتح فاكهة بحظكم، نسوي سلسلة فتح الفواكه بالحظ. احنا راح نسوي شوي اشياء كثيرة الان، راح نجرب، راح نقتل شوي، راح اجمع الفلوس وارجع لكم. okay شباب، لقيت عرب الان، لقيت عرب قاعد يسولفون، وانا اريد الاقي عرب لاسباب معينة، وراح نروحهم الان. يا شباب، حبيت بس اقول لكم شي، ان اكو مشكلة بموبايل، تطلع اعلانات، ومنها اعلانات مو زين، منها اعلانات cringe ية، 24 ساعة بس تطلع الاعلانات cringe ية من العدم. اكتبوا التعليقات المشكلة. بس دخلت، ما شاء الله الاقي عرب هناك. مشكلة جدا تقهر، جدا تقهر، حتى اللي شاف الفيديوهات القديمة قبل لا امسحها راح هذه المشكلة. عندي مشاكل كثير بموبايلي، وتعرفون شنو سببها كلها؟ قبل كان عندي mod ال One Piece، وهذا ال mod كان حيل حلو، بس ما كنت حيل مقدر، لكن بعد قدرت واشتقت له، ولما جيت انزل كان لازم انزل هيك وهيك وما ادري شنو، دخلت على تطبيقات، وهذه التطبيقات هي السبب كل هذا. مو متأكد يعني، حتى اكيد كبارة العيلة صار لهم يقول دقيقة، قول لهم اهلا اهلا اهلا، انا يوتيوبر أنا يوتيوبر أصدقائي أصور أنا لا، مشكلة الإعلانات رجعت. ها؟ لا.